اهلا بيكم اعزائنا المشاهدين في حلقه جديده من برنامجكم درايه. لو انت مش مشترك في القناه اشترك وفعل الجرس واعمل لايك لو عجبك المحتوى. يلا بينا نبدا. يلا بينا. تعرف مين هو الصحابي البطل اللي قتل بايده 100 من الفرس؟ مش بس كده، لا ده في معركه واحده، اللي قال عنه عمر بن الخطاب: لا تولوه جيشا من جيوش المسلمين لئلا يهلكه بشجاعته. هو بطل من اشجع مقاتلي التاريخ البشري، وللاسف في ناس كتير قوي ما تعرفوش، وهو الصحابي الجليل البراء بن مالك رضي الله عنه، صاحب الرسول صلى الله عليه وسلم واخو خادمه انس بن مالك. تميز البراء رضي الله عنه بالشجاعه والفروسيه والاقدام، فكان بيقاتل في سبيل اعلاء كلمه الله، لا اله الا الله محمد رسول الله، وكان دايما بيبحث عن الجنه مهما كان طريقها شاق او بعيد. وكانت غزوه احد اول مشاهد البراء في صحبه النبي صلى الله عليه وسلم، وكان رضي الله عنه من الناس اللي راحت لحد الحديبيه وبايعوا النبي صلى الله عليه وسلم. تابع البراء مسيره الغزوات، فحضر الكثير من الغزوات، منها غزوه حنين والفتح. قال عنه النبي صلى الله عليه وسلم: كم من اشعر اخبر ذي تمرين لا يؤبه له، لو اقسم على الله لابره، الى اخر الحديث. منهم البراء بن مالك. وبعد وفاه الرسول صلى الله عليه وسلم بدات قبائل كتير من العرب ترتد عن الاسلام، صد لهم سيدنا ابو بكر والمسلمون. في معركه اليمامه احتمى اصحاب مسيلمه الكذاب بحديقه تعرف بحديقه الموت، حاصرها المسلمون، والبراء راح قايل: يا معشر المسلمون القوني عليهم انا افتح لكم باب الحصن باذن الله. فاقتحم الجدار وقاتلهم حتى فتح الباب فعلا، وكان ده سبب في النصر. وفي اليوم ده اتجرح البراء حاجه و70 جرح. وفي يوم فتح تستر من بلاد فارس انقذ البراء اخوه انس بن مالك لما اتحاصر، فكان الفرس بيحدفوا كلاليب على القلعه اللي هم محتجزين فيها المسلمون عشان عايزين يطلعوا، وكان الكلاليب دي كانت متحميه بالنار، ففي كلاب منهم جه على انس بن مالك، فلما شافوا البراء جري على اخوه عشان يحاول يطلع منه الكلاب ده وينقذه عشان فعلا يخرجه وايده تتحرق، وما كانش مهتم لحد ما انقذ اخوه فعلا، واصبحت ايده عباره عن عظام ما فيهاش لحم. لحد ما في يوم من الايام انطلق المسلمون للبراء وقالوا له: يا براء انك لو اقسمت على الله لابرك. وقال البراء: اللهم اني اقسم بك علي ان تمنحنا اكتاف عدونا وان ترزقني الشهاده وجوار نبي، عشان ينتصر المسلمون ويتقتل البراء ويكون شهيد ويتحقق اللي طلبه. بس كده نكون وصلنا لنهايه حلقتنا النهارده. اشوفك بكره ان شاء الله. السلام عليكم.